بتعمل ايه؟ ما صورش. ادي الورشه اللي شغال فيها المعدول اللي هيبقى عريس. هو ده العريس؟ ايه يا عريس؟ ايه اتخضيت ليه؟ ايه اللي جابك يا باشمهندس؟ ايه؟ ايه اللي جابك؟ اتخضيت ليه؟ ما تتخضش كده. انت بتعمل ايه؟ ما صورش. ما صورش ليه؟ انت اللي بتعمله ده. مش انت متقدم للانسان اللي انا متقدم لها؟ مش انت عارف اللي انا متقدم لسماح؟ واختارتك انت؟ انا جاي اصورك على حقيقتك واشوف الهلومه اللي انت داخل عليها بيهم. انت مهندس شغال في ورشه. ورشه يا اسطى اهو صبي يجيبوا فوق تحت صبي. وانا انت عارف انا مين وشغال فين؟ انت تروح وتفضلك عني؟ بأمارة ايه؟ حيلتك ايه؟ خلصت كل كلامك؟ او انت ليك وش تتكلم؟ انا صورتك قاعد الفيديو ده للاستاذ ابوها. انت صورتني؟ علشان صورتك وانت بالعفريت اهو. انت بتعيني هيثم. باشمهندس هيثم. عمر ما كان الرجوله باللبس. عمر ما كانت الرجوله باللبس. لا، الرجوله اللي انت تاكل بعرق جبينك. انا اول على الدفعه وانت ابو مقبول، بس عايز اقول لك حاجه، انا ليا الشرف وليا الفخر ان انا شغال مكان ابويا اللي رباني. انا الاوان ان اخليه يستريح واشتغل مكانه. انا مهندس، بس ايه انا شغال في الورشه. عايز تفضحني؟ افضحني يا عالم يا هو. ايوه انا عايز اتفضح. انا شغال مكان ابويا التعبان المريض، انا شغال مكانه. انت مريض، وانا ما اخترتش الفقر على فكره، والله ما اخترت الفقر، بس الحمد لله بحمد ربنا. انت ما بتحمدش ربنا على النعم اللي فيك، بس انا بحمد ربنا على كل نفس بتنفسه.